اش كاين؟ انا اللي كنت جيت عندك للصالون، كنت خديت من عندك شامبوان ورجعت باش ناخذ واحد اخر وبان لي الصالون سيمانه هو ساد. وشغلك اخويا؟ صالوني هذاك نسدو سيمانه نسدو شهر، امر كيخصني انا. ما عرفتينيش، انا جارك اللي ساكن. شحال اخويا ما نعرفك انا، ما بغيتش اصلا اساسا ما بغيتش انا نعرفك. انا جارك اللي ساكن قدامك، باش طليت عليك داك النهار كنتي دايرة التريا. قول لي انت هو. والله العلي ما يحشم اخويا، انت مالك كتدخل في الشبوقات اللي ما كتعنيكش؟ بغيت انا نفهم انت مالك، واش سوقك؟ انا خويا جدك تعتقني. ولكن كنتي غتموتي يا اختي. واش شغلك اخويا؟ انا بغيت نموت، انا طلعت لي الدنيا هنا في راسي بغيت نموت، انت اش لك؟ هذه هي شكرا ديالك. انا شديت في commissariat، خرجت على خدمتي ملي جيت عتقتك، ودابا كدوري فيا. انت خويا انا علاش غادي نقول لك شكرا؟ راك انت اللي خرجتي عليا، انت مالك كتدخل في الحوايج اللي ما كتعنيكش. شوف حتى الباب ديال داري هرستيه، هرستي لي السقط. شنو خويا دابا ندير انا يا خاميه ونقول لهم اللي بغى يجي مرحبا به؟ بغيت نعرف واش انت مسطيه، كنتي غتموتي كنقول لك وكتفكري في الباب. اسمع غنقول لك واحد الكلمة ودخلها دماغك مزيان، الباب ديال داري انت اللي غتصوبو والسقطه غتخلصها من جيبك على حسابك من فلوسك. واخا غير بشوية عليك غتسخفي. وانت ما